بدايتها جينا بحماس، كنا نريد نتقاسم الامتيازات، وتقاسمنا الكعكه، وكل واحد اخذ كيكته وفرح بيها، وعقود ومناقصات وكوميشنات، واستفادينا، كلنا استفادينا. اشو انا اريد توازن باللي يستشهدون، من ينقتلون 7 شيعه اريد قبالهم ينقتلون 7 سنه، ليش اولادنا يذبحون؟ شنو الثمن اللي يحصلون عليه؟ طيب دكتورة حنان. هذا خطأ استحق عليه الاعدام، اتفق وياك، لازم اعدم بالساحات اني وشنق، شنق، مو رمي ولا يعطوني سم، شنق. بس لازم قبل منو ينشنق على هذا الخطأ الكبير اللي ارتكبها؟ اول واحد العبادي لازم ينشنق. العبادي رئيس مكتب سياسي في حزب الدعوة، والشخص رقم 1 في حزب الدعوة مع المالكي، واكثر المطبلين للمالكي العبادي، المفروض هو يتحاكم قبلي. علي العلاق لازم يتحاكم قبلي، الزهيري لازم يتحاكم قبلي، طارق نجم يتحاكم قبلي، خضير الخزاعي يتحاكم قبلي. دول كلهم كانوا ويا المالكي ويدافعون عنه. ليش دولاك ما تعتبر عليهم خطأ وكبيرة؟ خلينا نجرب نعطى فرصة، مو اعطوا فرصة 14 سنة، اعطونا فرصة.